دلوقتي انا لقيت الهيدسيت دي، السماعه دي حالتها تعبانه زي ما انتم شايفين كده. هي المفروض السماعه دي وايرلس بلوتوث، بتشتغل بلوتوث وبتشتغل لو ركبت لها سلك من هنا لو وصلت الموبايل او الكمبيوتر بتشتغل معاك. فانا مش عارف هي حالتها ايه، بطاريتها شغاله ولا لا، بايظه خالص زي ما انتم شايفين. ف تعالوا نشوف هنعرف نعمل لها ريفايف ولا هي خلاص ماتت كده. We run the show, everyone will know that we will be the ones that hold the highest truth. And once we run the show, everyone will know that we will be the ones that hold the highest truth. Strong on my face, I tell them don't go. We love, that's my place. There's nothing to it, I just do it. Nothing but love under the sun. And once we run the show, everyone will know that we will be the ones that hold the highest truth. And once we run the show, everyone will know that we will be the ones that hold the highest truth. A kingdom in my heart, a rain of light that lights up the dark. When I step to it, I just do it. Nothing but love under the sun. And once we run the show, everyone will know that we will be the ones that hold the highest truth. And once we run the show, everyone will know that we will be the ones that hold the highest truth.
نعمل لها ريفايف وشحناها طلعت بتشحن وشغاله الحمد لله. اول ما بتدوس على الباور بتشتغل سبحان الله. بلوتوث. طبعا الزرار عندك ده بيشغلها MP3 لو حطيت لها كارت ميموري من هنا، وده جاك الشحن، وده جاك AUX ممكن تشغلها كهيدفون عادي من غير ما تشحنها او لو هي فصلت شحن منك. وبيشغل راديو فيها FM، ده فيها زرار بيعلي وبيوطي وزرار بيعمل بوز للموسيقى اللي انت مشغلها وكده. برضه ده زرار باور لو عايز تطفيها تدوس عليه تاني. طبعا لو عندك اي حاجه بايظه عايز تصلحها ممكن تجيبها لي ونحاول فيها، ولو حاجه قيمه ممكن نعمل لها فيديو. ولو عندك اي افكار اختراعات عايز تعملها، دوائر الكترونيه معينه مش عارف تتعمل ازاي، ممكن تكتبها لي في الكومنتس تحت وانا هحاول اعملها لك واشرحها لك بطريقه مبسطه. ما تنساش بقى ايه تعمل سبسكرايب والجرس الانذار والحاجات اللي ايه يعني الحاجات دي مش محتاجه اوصيك عليها. وكده بس نبقى خلصنا حلقه النهارده التافهه الجميله اللذيذه، والسلام عليكم.